ما باقي ما حطيتش الفيديوهات الاخرين. كنت في هامبورغ وكنت غادا لفالنسيا، ساعة ما كتبش غنعاود لكم علاش. المهم البنات، كنت غادا لفالنسيا، نقطع الطيارة direct لفالنسيا. وقع لي مشكل في الطيارة حيت كانوا دايرين انه ينزل، كاينه شي قانون انا ما كنتش عارفه. يلاه هذيك الشركة يلاه فتحت، يلاه غيرت القانون ديالها. متعوده كنجيب الشنطة صغيرة وكنجيب ال sac عادي، يعني عادي. من بعد البنات وصلت حتى المحطة حتى باش نركب في الطيارة وما بغاوش يدوزوا لي الفاليزات. كان عندنا جوج وتعصبت بزاف، ماشي غير انا صراحه، بزاف ديال الناس، لانه ما كنتش دايرة بحسابي، ولكن شديت موقف، لانه ما يمكنش انكم ما تكتبوش في الورقة انكم غيرتوا القانون، او كانوا كاتبين انا ما قريتهاش. المهم تعصبت بزاف، ما نعاود لكم شحال تعصبت. وفي الاخر بديت كنقول ماشي غير انا وواحد الدراري وواحد المراة حتى هي وقع لها نفس المشكل. Gracias. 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 ايوا المهم قهوة شنو قهوة ديال اسبانيا غزاله ديال. المهم يا البنات، من وصلنا شوية كتغنوا معاهم، شوية شدوا الطياره، كيقولوا لنا ما كاينش دابا. انا باقي شادين معاهم الاخر، ما شدوا الباب ديال الطياره، قال لنا ما تدوزوش. ايوا ما نعاود لكمش، عاودي لهم انصاف شنو درت غير بالصوت، عاودي عاود. Empezaba a llorar. بقيت تعصبت، جاتني الهستيريا، كتعرفوا ديك الهستيريا ديال الاعصاب و ناري ما نعاود لكم شنو وقع لي. كنت كنغوت نغوت، ودابا ما كنعرفش اللغة الالمانية باش نهضر معاهم، يعني ما السويدية ما تنفع، الاسبانيوليه ما تنفع، بقيت كنعاير بالمغرب. انصاف راه كتفكر كتموت بالضحك، دابا هي اللي هزه الكاميرا كتصورني. بقيت عليهم يا حبيبي انا تخرب ما نعرف شنو، داك كيشوف فيا كيقول ما كنفهمكش، وانا عرفتي ما كرهتش نشدو ونقجو داك السيد والله الا. وفي الاخر شنو درنا؟ ما كاينش الحل، شدت الطياره. انا في هامبورغ، راجلي سافر، يعني كان حتى هو شد الطيارة باش يمشي بلاصة اخرى. شنو غندير؟ يعني ما عنديش حتى شي حل اخر، نرجع للسويد ولا نهود اسبانيا. مع حنا كنا دايرين نهود اسبانيا، يعني بنتي كتستنى وداكشي. بقيت كنقلب على الطياره، نقلب على الطياره، ما لقيتش direct لفالنسيا، لقيت غير انك تباتي في مايوركا، ما تمشيش نيشان لفالنسيا، تباتي في مايوركا حتى لغدا تاخدي طيارة لفالنسيا. ايوا الصراحة ما نبغيها حتى شي واحد، انا ماشي هذه المرة الاولى كتوقع لي، الطيارات ولاو باسلين. واحد الشركة دابا نخلي لكم العنوان ديالها هنا ولا هنا، غنحط لكم العنوان ديالها لان خايبة بزاف وما كتفهمش نهائيا. واحد الناس اقسم بالله العلي العظيم حطوا الفاليزه ديالهم، شحال كانوا حطوا انصاف برا؟ Como tres por ahí. ثلاثة ديال البوالز حطوهم برا. دابا كانوا ما دايرينش، ما عندهمش الفلوس، ربما ما عندهمش باش يقطعوا مرة اخرى، يعني الله يحسن العوان. واحد باليزه صغيرة ويحيدوها لك، راه ماشي من هادو غيسافر بلا حوايج. ما فهمتش والله ما فهمت، دايرين الطيارة بواحد الثمن وفي الاخر يدخلوا الاخر الباليزه الصغيرة وال sac ديال اليد. اذا بلا ما ديروها رخيصة، خلوها غالية كما كانت احسن. وهي اصلا ما كانتش رخيصه، قطعت 150 ليا و150 للانصاف، يعني 3000 درهم. 3000 شحال كتجي؟ 1000 درهم نسيت. المهم 300 الاورو قطعت، يعني حيت ما قطعتش بكري، قطعت انا حتى سافرت، حتى النهار اللي كنت غنسافر فيه بيومين ولا 3 ايام. المهم هذا هو اللي وقع لي. وصدقت فين صدقت جيت لاليكانتي، الكاميرا عندك هذه، صدقت جيت لاليكانتي وقلت والله ما نحمق راسي، غنمشي لاليكانتي. قطعت الاوتيل ومشيت تعشيت، حسبت راسي حتى هو vacaciones، ما حسبت راسي اني غادا بحالي وعن جيت معصبة وعندها في المطار وداكشي. قلت والله ما نعصب راسي، صافي اللي عطا الله عطا، لانه بكيت بزاف صراحه، تعصبت بزاف. المهم ما نعاود لكمش، الا شفتوا شي وحده كتبكي في اليوتيوب عرفوها انا. لانه راه الناس كلها بقات كتشوف فيا لانه تعصبت بزاف، جاتني هستيريا. المهم ما صورني حتى واحد. راه خصها تعاود لكم انصاف، راه ملي كتكون كتعاود راه كتقتل بالضحك، لانه حتى هي تخلعت، حيت انا مولفه توقع لي شي مشكل كنكون calme. هاد المرة هادي كنت مختلفه، كنت غير يعني ما بقيتش قادرة على المشاكل. ملي كتوقع شي مشكل ما كنقدرش عليه. المهم حيحت البارح وصافي، ودابا انا جالسة في اليكانتي. وريهم البلاصه. شوية الكاميرا مدوراش بزاف، كتطرطش في العين. وهكا الكبيدات ديالي كانت الرحلة ديالي ديال اليوم. غادي نصور لكم شي شوية لقطات من هنايا من اليكانتي، وما تزابيوش، خليو الفيديو تيتكمل، راه باقي ان شاء الله من نوصل للدار وهادي وندير شوية د الموسيقى باش ندير لكم شي شوية هكاك باش ما يجي لكمش الفيديو ممل. شكرا لكم بزاف، شكرا على الدعم وشكرا على التعاليق الزوينه، كنبغيكم بزاف، شكرا بزاف بزاف. المهم خليكم ما تزابيوش، باقا معاك. المهم البنات حنا وصلنا لفالنسيا، باقي عاوتاني واحد المحطة، هاد المحطة الكل اللي غادي نمشيو، وهذا هو. نشربو عصير naturel. هنا في اسبانيا عصير موجود naturel رخيص. حنا هذا عندنا تقولي precio، هنا عندنا هذا تقريبا ب6 اورو، هنا كيدير اورو 50، يعني مزيان بزاف. اثمنه تقريبا 6 هنا كام está bien. ايوا تكرفيس، المهم السفر تكرفيس، كاين مزيان الحمد لله، حنا وصلنا. ايوا البنات، انا وصلت للدار، يلاه دوشت ولبست عليا بيجامه، ولكن بيجامه بوحدها ما تنفعش، ضروري ضروري لبست الحوايج في الدار حيت ما كاينش calefacción في الدار، يعني باردة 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 باردة. ما نعاود لكم شحال البرد في الدار. وهذا هو. المهم وجدنا كويس ديال اتاي، كتشوفوا الحدقه ديال بنتي وجدت ما شاء الله. الحادقه ديال ابتسام وجدتها، نتوما تقولوا بنتي ما حادقه، رجوها هي اتاي. قطعت الخبز، درت الزبدة في الخبز. قطعت الخبز، شنو درتي؟ حداقه عندكم سهلة. قالت لك قطعت الخبز درت الرغايف، شريتيهم الرغايف؟ درتهم انا، درتهم. اكيد هاد الرغايف ديالك. لا لا، بنتي كبرت ودرت الزويتنات ودرت المرتضيله، درت المرتضيله ديالي انا اللي الزبدة، انا مشيت لعند البقرة. باردة، انتو كتشوفوا الدار باردة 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 باردة. هما الفيران. باردة. عندها الفيران في الدار. عندها الفيران في الدار. المهم هي ما ساكناش هنايا، غير جايبه لي الفيران. هي هذه الدار كنت غنجيب لك ربعه ديالي، ولكن باقا ما صلحتهاش، باقا يلاه يلاه كنبدا فيها بشوية بشوية. وهذا هو، وبسم الله، عجو مرحبا بكم. السلام عليكم، فيديو اخر ان شاء الله.